أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله يا سيد الشهداء يا مصباح الهدى يا سفينة النجاة يا من جعل الله في دمه حياة القلوب وفي مصارعه رفعة الدين وفي صبره تمام الحجة على العالمين. السلام على روحك الطاهرة ونفسك الزكية ومقامك الذي ارتفع فوق درجات الصديقين ومنازلتك بين أرواح المقربين، وعلى جسدك الذي تضمخ بالفداء، وعلى جبينك الذي سجد للحق وهو ينازع الشهادة. أشهد يا سيدي أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر ووفيت بعهد الله وصبرت في سبيله حتى انقطع النفس وعلت روحك إلى ملائكة النور. أشهد أنك بذلت موجتك في نصرة الحق وأنك أصبحت رمزا لكل مناضل ومثالا لكل حر ومنهجا لكل سالك يريد رضا الله. وأشهد أن دماءك صارت ميثاقا لكل مؤمن، وأن ضرباتك على أيدي الباطل هي التي أحيت قلوبها كادت تموت تحت ركام الذل. السلام على صوتك الذي نادى في الصحراء وهو يقول هل من ناصر ينصرني، وعلى دمعتك التي نزلت على خدك فأنت تنظر إلى أدوار الظلم تطوق أهل بيتك، وعلى صمدك في ساعات الوحشة، وعلى قلبك الواثق بوعد الله. يا سيدي يا ابن رسول رب الرحيم، جئتك زائرا وإلى حرمك مقبلا وإلى قدسك خاضعا، أحمل ضعفي وأجمع همومي وأضعها بين يديك سائلا أن يجعل زيارتي لك مسؤولا إلى رضوانه وسببا لمغفرته ومفتاحا لكل خير. يا أبا عبد الله، أنا عبد ضعيف أحتاج إلى نظرة منك وإلى نفحة من رحمتك وإلى شمل من كرمك، فاقبلني في دائرة المتولين وأدخلني في زمرة المحبين وثبتني على طريقك حتى آخر نفس. يا سيدي بحق صبرك وبحق عطشك في يوم كربلاء وبحق خطواتك في أرض امتلأت بظلم وبحق نداء زينب وهي تنظر إلى مصارعك، أسأل الله أن ينزل علي رحمة تطمئن بها نفسي وتهدأ بها روحي وتنفرج بها همومي. السلام على جبينك المسفوح وعلى شفتيك الصادقتين وعلى سجودك بين الرماح وعلى تكبيرك في آخر الأحوال وعلى قدميك اللتين سبتنا فوق أرض الابتلاء، فأنت تعلو فوق رؤوس الجبارين. السلام على دمك الذي سال في سبيل الله وعلى صبرك الذي عجزت عنه الألسر الأولين والآخرين وعلى مقامك الذي
الذي جعله الله معقلا لكل طالب للنور ومجادا لكل منهمر بالدموع. يا سيدي يا حجة الله على خلقك، أسأله بحقك وبجلال مقامك وبدمعة كل محب لك أن يرزقني زيارتك دائما وشفاعتك يوم لا ينفع مال ولا بنون، وأن يجعل خاتمتي على محبتك، وأن يثبت قلبي على نصرتك. السلام عليك في الدنيا والسلام عليك في الآخرة، والسلام على مسواك وعلى تلك البقعة التي تضم جسدك، وعلى من يقف علي ويتلو أدعيا الراغبين في رحمة رب العالمين. والسلام عليك يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله يا سيد الشهداء يا مصباح الهدى يا سفينة النجاة يا من جعل الله في دمه حياة القلوب وفي مصارعه رفعة الدين وفي صبره تمام الحجة على العالمين. السلام على روحك الطاهرة ونفسك الزكية ومقامك الذي ارتفع فوق درجات الصديقين ومنازلتك بين أرواح المقربين، وعلى جسدك الذي تضمخ بالفداء، وعلى جبينك الذي سجد للحق وهو ينازع الشهادة. أشهد يا سيدي أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر ووفيت بعهد الله وصبرت في سبيله حتى انقطع عنك وعلت روحك إلى ملائكة النور. أشهد أنك بذلت موجتك في نصرة الحق، وأنك أصبحت رمزا لكل مناضل ومثالا لكل حر ومنهجا لكل سالك يريد رضا الله. وأشهد أن دماءك صارت ميثاقا لكل مؤمن، وأن ضرباتك على أيدي الباطل هي التي أحيت قلوبها كادت تموت تحت ركام الذل. السلام على صوتك الذي نادى في الصحراء وهو يقول هل من ناصر ينصرني، وعلى دمعتك التي نزلت على خدك فأنت تنظر إلى أدوار الظلم تطوق أهل بيتك، وعلى صمدك في ساعات الوحشة، وعلى قلبك الواثق بوعد الله. يا سيدي يا ابن رسول رب الرحيم، جئتك زائرا وإلى حرمك مقبلا وإلى قدسك خاضعا، أحمل ضعفي وأجمع همومي وأضعها بين يديك سائلا أن يجعل زيارتي لك مسؤولا إلى رضوانه وسببا لمغفرته ومفتاحا لكل خير. يا أبا عبد الله أنا عبد ضعيف أحتاج إلى نظرة منك وإلى نفحة من رحمتك وإلى شمل من كرمك، فاقبلني في دائرة المتولين وأدخلني في
زمرة المحبين وثبتني على طريقك حتى آخر نفس يا سيدي بحق صبرك وبحق عطشك في يوم كربلاء وبحق خطواتك في أرض امتلأت بظلم وبحق نداء زينب وهي تنظر إلى مصارعك أسأل الله أن ينزل علي رحمة تطمئن بها نفسي وتهدأ بها روحي وتنفرج بها همومي السلام على جبينك المسفوح وعلى شفتيك الصادقتين وعلى سجودك بين الرماح وعلى تكبيرك في آخر الأحوال وعلى قدميك اللتين سبتنا فوق أرض الابتلاء فأنت تعلو فوق رؤوس الجبارين السلام على دمك الذي سال في سبيل الله وعلى صبرك الذي عجزت عنه الألسن الأولين والآخرين وعلى مقامك الذي جعله الله معقلا لكل طالب للنور ومجادا لكل منهمر بالدموع يا سيدي يا حجة الله على خلقك أسأله بحقك وبجلال مقامك وبدمعة كل محب لك أن يرزقني زيارتك دائما وشفاعتك يوم لا ينفع مال ولا بنون وأن يجعل خاتمتي على محبتك وأن يثبت قلبي على نصرتك السلام عليك في الدنيا والسلام عليك في الآخرة والسلام على مسواك وعلى تلك البقعة التي تضم جسدك وعلى من يقف عليها ويتلو أدعيا الراغبين في رحمة رب العالمين والسلام عليك يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أبا عبد الله يا سيد الشهداء يا مصباح الهدى يا سفينة النجاة يا من جعل الله في دمه حياة القلوب وفي مصارعه رفعة الدين وفي صبره تمام الحجة على العالمين السلام على روحك الطاهرة ونفسك الزكية ومقامك الذي ارتفع فوق درجات الصديقين ومنازلتك بين أرواح المقربين وعلى جسدك الذي تضمخ بالفداء وعلى جبينك الذي سجد للحق وهو ينازع الشهادة أشهد يا سيدي أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر ووفيت بعهد الله وصبرت في سبيله حتى انقطع النفس وعلت روحك إلى ملائكة النور أشهد أنك بذلت مهجتك في نصرة الحق وأنك أصبحت رمزا لكل مناضل ومثالا لكل حر ومنهجا لكل سالك يريد رضا الله وأشهد أن دماءك صارت ميثاقا لكل مؤمن وأن ضرباتك على أيدي الباطل هي التي أحيت قلوبها كادت تموت تحت ركام الذل السلام على صوتك الذي نادى في الصحراء وهو يقول هل من ناصر ينصرني وعلى دمعتك التي نزلت
فخذك فأنت تنظر إلى أدوار الظلم تطوق أهل بيتك وعلى صمدك في ساعات الوحشة وعلى قلبك الواثق بوعد الله. يا سيدي يا ابن رسول رب الرحيم جئتك زائرا وإلى حرمك مقبلا وإلى قدسك خاضعا أحمل ضعفي وأجمع همومي وأضعها بين يديك سائلا أن يجعل زيارتي لك مسؤولا إلى رضوانه وسببا لمغفرته ومفتاحا لكل خير. يا أبا عبد الله أنا عبد ضعيف أحتاج إلى نظرة منك وإلى نفحة من رحمتك وإلى شمل من كرمك فاقبلني في دائرة المتولين وأدخلني في زمرة المحبين وثبتني على طريقك حتى آخر نفس. يا سيدي بحق صبرك وبحق عطشك في يوم كربلاء وبحق خطواتك في أرض امتلأت بظلم وبحق نداء زينب وهي تنظر إلى مصارعك أسأل الله أن ينزل علي رحمة تطمئن بها نفسي وتهدأ بها روحي وتنفرج بها همومي. السلام على جبينك المسفوح وعلى شفتيك الصادقتين وعلى سجودك بين الرماح وعلى تكبيرك في آخر الأحوال وعلى قدميك اللتين سبتنا فوق أرض الابتلاء وأنت تعلو فوق رؤوس الجبارين. السلام على دمك الذي سال في سبيل الله وعلى صبرك الذي عجزت عنه الألسن الأولين والآخرين وعلى مقامك الذي جعله الله معقلا لكل طالب للنور ومجادا لكل منهمر بالدموع. يا سيدي يا حجة الله على خلقه أسأله بحقك وبجلال مقامك وبدمعة كل محب لك أن يرزقني زيارتك دائما وشفاعتك يوم لا ينفع مال ولا بنون وأن يجعل خاتمتي على محبتك وأن يثبت قلبي على نصرتك. السلام عليك في الدنيا والسلام عليك في الآخرة والسلام على مسواك وعلى تلك البقعة التي تضم جسدك وعلى من يقف عليها ويتلو أدعيا الراغبين في رحمة رب العالمين. والسلام عليك يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله يا سيد الشهداء يا مصباح الهدى يا سفينة النجاة يا من جعل الله في دمه حياة القلوب وفي مصارعه رفعة الدين وفي صبره تمام الحجة على العالمين. السلام على روحك الطاهرة ونفسك الزكية ومقامك الذي ارتفع فوق درجات الصديقين ومنازلتك بين أرواح المقربين وعلى جسدك الذي تضمخ بالفداء وعلى جبينك الذي سجد للحق وهو ينازع الشهادة. أشهد يا سيدي
سيدي أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر ووفيت بعهد الله وصبرت في سبيله حتى انقطع النفس وعلت روحك إلى ملائكة النور. أشهد أنك بذلت موجتك في نصرة الحق وأنك أصبحت رمزا لكل مناضل ومثالا لكل حر ومنهجا لكل سالك يريد رضا الله. وأشهد أن دماءك صارت ميثاقا لكل مؤمن وأن ضرباتك على أيدي الباطل هي التي أحيت قلوبها كادت تموت تحت ركام الذل. السلام على صوتك الذي نادى في الصحراء وهو يقول هل من ناصر ينصرني وعلى دمعتك التي نزلت على خدك فأنت تنظر إلى أدوار الظلم تطوق أهل بيتك وعلى صمدك في ساعات الوحشة وعلى قلبك الواثق بوعد الله. يا سيدي يا ابن رسول رب الرحيم جئتك زائرا وإلى حرمك مقبلا وإلى قدسك خاضعا أحمل ضعفي وأجمع همومي وأضعها بين يديك سائلا أن يجعل زيارتي لك مسؤولا إلى رضوانه وسببا لمغفرته ومفتاحا لكل خير. يا أبا عبد الله أنا عبد ضعيف أحتاج إلى نظرة منك وإلى نفحة من رحمتك وإلى شمل من كرمك فاقبلني في دائرة المتولين وأدخلني في زمرة المحبين وثبتني على طريقك حتى آخر نفس. يا سيدي بحق صبرك وبحق عطشك في يوم كربلاء وبحق خطواتك في أرض امتلأت بظلم وبحق نداء زينب وهي تنظر إلى مصارعك أسأل الله أن ينزل علي رحمة تطمئن بها نفسي وتهدأ بها روحي وتنفرج بها همومي. السلام على جبينك المسفوح وعلى شفتيك الصادقتين وعلى سجودك بين الرماح وعلى تكبيرك في آخر الأحوال وعلى قدميك اللتين سبتنا فوق أرض الابتلاء فأنت تعلو فوق رؤوس الجبارين. السلام على دمك الذي سال في سبيل الله وعلى صبرك الذي عجزت عنه الألسر الأولين والآخرين وعلى مقامك الذي جعله الله معقلا لكل طالب للنور ومجادا لكل منهمر بالدموع. يا سيدي يا حجة الله على خلقه أسأله بحقك وبجلال مقامك وبدمعة كل محب لك أن يرزقني زيارتك دائما وشفاعتك يوم لا ينفع مال ولا بنون وأن يجعل خاتمتي على محبتك وأن يثبت قلبي على نصرتك. السلام عليك في الدنيا والسلام عليك في الآخرة والسلام على مسواك وعلى تلك البقعة التي تضم جسدك وعلى من يقف عليها ويتلو أدعيا الراغبين في
برحمة رب العالمين. والسلام عليك يا